جماعة، لا راح. قللت من احترامي. حنا راح لنا يا جماعه، راح لنا الماتش. العين العين، الحسد. وتعرضت للنفي. حنا راح لنا الماتش يا جماعه. كيف هيك بتساوي فيه؟ طفي عليا غير ما نطفي لك، تندب عبزوز ولا كيسمك ببزوز ولا فبوس. طفي الاخر، طفي الاخر، طفي اللي دايرة. حريم السلطان. خليني بعد علي بالسلطان، انا راني في الماتش. شفناها تدور تخرج من القصر الرخامي ولا؟ اي غادي نطيحك، غادي نهود لك، ها غادي نهودك، راك déjà. هيا ما تفرجي ماتشك في عقلك، بعد نحكوا. ايا من بعد يا كيف خو. الكوزينة؟ اخرج. عيطي اخرج. ياك. ما كانش عطيني كوزينه. البال. في البالو وين روح عليا، راح يا جماعه، راح. حنا راح لنا الماتش، مازال باقي 10 دقائق، الماء راه يسير معايا. حنا راح لنا الماتش، يا ربي راح الماتش يا هناء. انا دقيقه. Uncrap the world. Switch. Exclusive success. No. Blu-ray. راح راح راح. Elevate your Fortnite gameplay with our قطعوه cutting-edge وعاودوه ولا وش profile and match tracking. قطعوا لنا الماتش، غادي يعاودوا له ولا شتيه؟ راح لنا الماتش. أنا راح. هذا ميكي. ها وين على بالي. Ball is loose and the chase is لا on. هذا عاودوا له. Expertly جماعة راح لنا ولا دوك يولي. سابع مباراة يلعبها مع منتخب. شو كتب؟ شو كاتبين؟ اشتركوا في القناة والضغط على لايك. رامي بن سبعيني. قال غير زعما اشتركوا في القناة باش يوصلكم 13 الجديد. دقيقة وخاطر نهاية المباراة، إسلام وعبد الطيب الثاني بعيد كثير. يا ربي يا رسول، يا ربي يا جهنم، يا ربي يا جهنم، يا ربي يا جهنم، يا ربي يا جهنم، يا ربي، يا ربي يسقط ويستفيد من الخطأ. نعم. انا عماش تمشي دعم الجزيريه خلينا. 7 دقائق وبسط مازال. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي خممك يا مجد، والله عم. يا ربي. على خلي ترجع لك يا مجد، ما هذيك والله بترجع والله. عيسى بندي لم تنتهي، ادم الناس يرفع الكره الراسية اللي اخرجها، رجعت مرة اخرى لرامي الزروقي او ايتوري، يلعبها مع دفاع على مرتين، خرجها قصيرة شوية، فيني تفرج عليه. خلاص طلع طلع طلع، الله يجيب لك الخير، طلع الله يستر، طلع الله يستر. مش قادرين. طلع الله. شايبي مع الناس. يا ربي طلع. في الوسط لرامي الزروقي، زروقي لعيسى مندي، عيسى مندي لرياض. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. لا وش قلت؟ بسم الله دخلها شيخ ربي دخلها شيخ ربي، يا ربي حولها، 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 ثم رامي بن سبعيني يسترجع هذه الكرة ويلعب من هنالك عوار ادم الناس، ادم الناس، ادم الناس، ادم الناس، وعوار ادم. يا ربي حولها، يا ربي يا ربي يا شو باش تعمل كيفي؟ الناس كنت في فترة وين اللاعبين بدنيا صاروا مش قادرين. شحال باقي؟ بيا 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 بيا، احلى نادي في الدنيا، احلى نادي في الدنيا. يا ودي الواحد نادي مترب عليك في score، خليه يضرب خمسة وخسروه، خليه يضرب خمسة وخسروه شوية. ما عادش يجيبها، ما عادش يجيبها. يلعب على رامي الزروقي في الوسط، رامي الزروقي لحسام عوار، حسام عوار هرب من هنالك ادم الناس، حسام غزالي طبعا، اسلام وصلت من هنا ناحية الشيء بيلعب مع رياض، رياض، يا رياض، يا رياض، يا رياض، يا رياض، يا رياض، بعيد الكره هذه على ريال. ركز معاك، خلي objectif، ركز، تتعدى تك تك جنب الكولومبي، راه شو قلت باش يركز معاك مجد. تسترجع من حسام عوار، لعبها لعيسى مندي. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. لم يقدر، بعيد الكرة هذه على يا ربي فارس راه مانيش الشيبي. معاهم ولا لا؟ مرة أخرى عيسى مندي فوق يا عيسى ربي عاونها. وتبقى أرجعوا أرجعوا أرجعوا. يا ربي رجعها، رجعها، دير المخ، رجعها دير المخ، هادي المخ، طلع هادي المخ، دير هادي المخ. ونادي مضرب واحد وراه يا مجد. نتفرج على الجهة اليسرى لادم والناس. ما تجيبناش. ادم انطلق، ادم. قولوا يا رب، قولوا يا رب، يا رب، يا رب. صدموا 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 يا مجد. يا رب، يا رب، شيلي هذه اللي قلتيها. زعما تتوقع، زعما تتوقع كل فقير الفقري مجد. على خط ال 18 لمسة يد الحكم. بالعرض من هنالك ادم الناس، وبالعرض من هنا رياض محرز، والحكم لمسة يد. لو كانت داخل المنطقة، لو كانت داخل المنطقة الجول يا رياض. هذه يحتاج للزمن ولكن تتكلم. ميرسي كناس، ميرسي كناس، ميرسي كناس، ميرسي كناس، merci beaucoup mon frère كناس. كناس لنا يا مجد. هيا تطلع مجد تقفل. زعما مجد بسيط سي ما جحفلش مجد بسيط جحفل. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله. حتى كان بزاف. عزيز حريم في تنفيذ هذه المخالفة لصاحب الخطوة. أخرجها في آخر لحظة، يا سلام، لعبة رائعة من رياض لفارس، افتح له طريق كان مغلق. سيكون لديك الخط، تفضل ضيفك. كيتعادلوا وانا قطعت شعري باطل. كيتعادلوا وانا قطعت شعري باطل. الشكر. شي صار كل الشكر بيناتهم لحفيظ كيتعادلوا. الدراجي. كما تابعنا مشاهدينا الكرام عبر بي سبورتس نهاية المباراة بين الجزائر انغولا بالتعادل الايجابي هدف لهدف. شاهدنا الشوط. كيتعادلوا انايا دوكا كيفاه صرالي عادي. الماتش الاول ودوكا شا باقي يزيدوا. انا قطعت شعري باطل ولا كيفاه؟ تعادل خير من الخساره، الحمد لله، سما سلامات. شي تعادل. زعما مهم خرجنا سالمين. في زوج كيف كيف. كيف كيف، كي خرجنا كيف كيف، مهم ما خرجناش خاسرين، هذه حاجة شابه. هيا تعادل، مبروكيه، مبروك، حاجة شابه. شادي. الحمد لله سلامات، انا قطعت شعري. هادي عاودك يلعبوا نهار واحد. والله ما على بالي، تم بعد يحكوا لي. هادي عاودك يلعبوا نهار واحد اخر، قولوا لنا. اختي ما قديت، شعري قطعته. انا قلت لكم ما نقدرش نلعب، انا الحرق يقدر معايا، نروح نتعشي الولاد. هذا الشهر ما قديتش. 20 قال لك يلعبوا. كيف 20 من نهار؟ 20 جونفي، 20 جونفي. ويا بردي، غير زادونا شوية وقت. 20 جونفي، 20 جونفي يلعبوا. نشري لك حلوة واشير مسكين ماما، دوكا تشري لي حلوة وغادي نتعشوا لسان من الزيت بعد نشري الحلوه. 20 جونفي قالوا لكم يلعبوا. 20 جونفي يعاودوا يلعبوا. واه. هي صاي، ان شاء الله. ان شاء الله نربحوا. تقعدوا تسالوا لي الحلوة حتى ل 20 جونفي ان شاء الله. راك تسالها بزاف، تقعدوا تسالوا. كنت تقول تسالني الحلوة حتى ل 20 جونفي ونعاودها لك. كنت برزاق، رحت نرقد خلاص، راح نقطع ال live، نديو من عشية ومجمع السبت الجاي ان شاء الله. راه يسالوا حتى السبت، حتى 20 جونفي. خليها ترجع قطع، غادي نقطع ال live، نديهم العشية، نحط لكم فيديو تاع العشاء.